السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي في موضوع جديد من مواضيع سنة ثانية متوسط، فرض الفصل الأول في مادة اللغة الفرنسية. قبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس، تضغطوا على زر الإعجاب في حال ما إذا استفدتم من الفيديو. يلا نبدأ بالنص. Il y a bien longtemps, il faisait très froid. L'hiver approchait. Les oiseaux étaient partis vers les pays chauds pour y vivre jusqu'au printemps. Mais il restait un petit oiseau qui avait, une aile cassée. Il ne pouvait pas voler et chercher un endroit pour s'abriter du froid. Il vit les beaux arbres de la grande forêt. Il sauta vers un arbre, c'était un chêne. Grand chêne. Veux-tu me garder dans tes branches jusqu'au printemps? Non, dit le chêne. Tu mangeras tous mes glands, va-t'en. Le petit oiseau sauta et vola vers le sol. Beau sol, veux-tu me garder? Non, dit le sol. Je ne t'ai jamais vu, va-t'en. Oui. Et ce fut ainsi avec tous les arbres. Alors le sapin l'aperçut. Viens chez moi, je peux te protéger du vent. Le vent d'hiver avait tout entendu. Une nuit, il se leva et souffla si fort que le lendemain matin, tous les arbres avaient perdu leurs feuilles, sauf le sapin et le pin qui les avaient gardées. Et depuis ce temps-là, ils gardent leurs feuilles même en hiver. D'après Miss Sarah Cohn-Bryant. هاد الحكاية بزاف شابة. تهدر لنا على عصفور كان جناحه مكسر في الشتا، ما قدرش يهاجر كيما العصافير الاخرين، وراح من شجره لشجره يدوموندي فيهم، يقول لهم اسكو تقدروا تقاردوني عندكم من الريح. قالوا له لا، غير لو سابان، هذاك لو سابان يديروا به نويل، هذيك الشجره، غير هو قال له خلاص ارواح انايا نحميك. الريح سمعوا غدوه من داك جاب بزاف قوي الريح، فطيح كاع الوراق تاع كامل هادوك اللي مقبل اللي قال لهم بلي قردوني عندكم هما ما بغاوش، ابار تاع السابان خلاها له، واللي يخليها له كل الشتا. فهنايا تبينا انه كي نساعدوا شي واحد غادي تجينا شي مساعده وحده اخرى، ولا غادي تجينا مكافاه. فوالا هذا هو المغزى تاع هاد الحكايه. نروحوا compréhension de l'écrit. قالوا لنا souligne la bonne réponse. Ce texte est une fable, un poème, un conte. Bien sûr هذه حكاية، أنا في الحكايات، أنا في un conte. souligne la bonne réponse، قالوا لنا سطروا على la réponse الصحيحة، فهنايا غادي نسطروا على un conte. من بعد قالوا لنا complète le tableau suivant. qui, où, quand. هنايا خصنا نهضروا على لو بيرسوناج برينسيبال، شكون هو الشخص اللي نهضروا عليه هنايا او وين، هنايا كون وينتا. نروحوا هادو بيان سور غادي ندوهم من النص. هنايا قلنا على واش رانا نهضروا على ان بيتي وازو اللي تكسروا له جناحاته، فهنايا نقولوا ان بيتي وازو. فوالا من بعد او وين صرات هاد الحكايه دون اون غروند فوري. دوك نشوفوا هنايا في النص، هاي لا عندنا لا غروند فوري، نروحو نكتبوها يعني في غابة كبيرة. لا غروند فوري. كون وين تصرات، وقلنا بلي صرات في ليفير تانيك، نجبدوها من النص في ليفير. اللي يدير il y a bien longtemps تانيك صح، بصح هي كون يعني راهم يقولوا لنا الوقت وينتا، فمن الاحسن نبريسيزو كتر، يعني ندقوا كتر على الاجابه ونقولوا ليفا. مي اللي يدير il y a bien longtemps تانيك صح. فوالا بعد نروحوا لا كيسيون اللي من موراها. قالوا لنا pourquoi les oiseaux sont-ils partis vers les pays chauds. علاش العصافير راحوا لي بيي شو اللي فيهم سخانه، راحوا للبلدان فيهم سخانه، علاش؟ هيا لهنا الاجابه. قالوا لنا les oiseaux étaient partis vers les pays chauds pour y vivre jusqu'au printemps، باش يقعدوا يعيشوا فيها حتى للربيع، خاطش هما ما يطيقوش يعيشوا في البرد. فهنا غادي ندير لكم بالسورلينيير
فوالا حتى printemps. هذه هي الإجابة اللي نحطوها هنايا، باللي علاش راحوا يعيشوا في بلدان سخونة، حطوها هنايا. لا كيسيون اللي من موراها قالوا لنا relève dans le texte la formule d'ouverture، يعني نجبدوا من النص لا formule d'ouverture. لا formule d'ouverture هي اللي نلقاوها في البديه كاع تاع النص بلا ما تكسروا راسكم. يعني البديه كاع تاع النص العباره الاولى هذيك تجي من موراها فاصله، هذيك العباره كاع هي اللي نحطوها هنايا في النص. شايله هي هنايا العباره اللي راهم فاتحين بها اللي هي il y a bien longtemps. هيا تسيبوها هي الاولى فيرغول ومن بعد يزيدوا يكملوا. هذه العباره تدوها il y a bien longtemps، فهنايا غادي نكتبوها il y a bien longtemps. من بعد قالوا لنا remplace la par une autre de ton choix. remplace la يعني هادي نعوضوها بوحده اخرى من الخيار تاعنا. قلت لكم السهله كاع اللي يقدر اي واحد يحفظها هي il était une fois، هذه هي السهله كاع. فهنايا نغمبلاسوها بهذه il était une fois. خصنا نحفظوا لي فورمول دوفيرتور، خصنا نحفظوا زوج ولا ثلاثه اللي نكونوا حافظينهم، لاخاطش نسحقوهم. كون يقولوا لنا كتبوا برودكسيون اكريت في لا سيتوياسيون انيسيال، نسحقوهم هنا. كون يقولوا لنا جيبوا لنا وحده اخرى نسحقوها، فلازم نحفظوهم. من بعد قالوا لنا choisis la bonne réponse. Pourquoi le petit oiseau n'était pas parti vers les pays chauds؟ علاش هذاك العصفور الصغير ما قدرش يروح؟ يعني حكيت لكم القصه، شرحتها لكم بالعربيه. علاش؟ برافو، قلنا لا خاطش الجناح تاعو كان مكسر. هنايا قالوا لنا parce qu'il aime sa forêt، لا خاطش يبغي لا فوري. parce qu'il était blessé، لا خاطش كان مجروح. parce que les autres oiseaux l'avaient abandonné، لا خاطش الاخرين راحوا خلاوه. لا قلنا parce qu'il était blessé، كان مجروح، كان جناحاته مجروحين فما كانش يقدر يطير. فهذه هي لا بون ريبونس. من بعد قالوا لنا parce que les autres oiseaux l'avaient non pardon si se répond par vrai ou faux. L'oiseau avait un nid, il n'était pas malade. Le chêne est le seul qui détestait l'oiseau. Le pin et le sapin ont gardé leurs feuilles. هنايا نبداو بالاولى. الوازو افي اني معناتها كان عنده عش. هذاك الوازو كان عنده عش؟ لا، قلنا ما كانش عنده عش. علاه؟ لاخاطش كان يروح من شجره لشجره يقول لهم بلي خلوني احموني عندكم، وهما ما كانوش يقبلوا. فهنايا الوازو افي اني فو. بعد هنايا قالوا il n'était pas malade، هو il était malade لاخاطش جناحو كانوا مكسورين. بصح هنا داروا لنا لا نيغاسيون، داروا لنا النفي، زادوا نو با باش تعطينا العكس الجمله انه كان مريض. هنايا معناتها ما كانش مريض، هذه فو، كان مريض. فو. لو chien est le seul qui détestait l'oiseau، qui déteste l'oiseau، qui déteste نورمالمون غير الاو. راهم كاينين بزاف اخطاء في هذه المواضيع، معليش. لاخاطش رانا نهضروا على لو شان واحد، شخص واحد. قلنا في البريزون دو لانتيكاتيف تكمل فقط بالاو لانه هذه تعوض لنا ايل. فهنايا لو شان راح. لو شان شوفوا هنايا في النص راح لهذه الشجره غران شان، قالها قالت له نو. زاد تانيك الاخرى ماشي هي لو سال، زاد تانيك صوتا اي فولا فيغ لو سول. تانيك بو سول فوتو مو غاردي. تانيك لو سول ما خلاش، معناتها ماشي غير هذه الشجره اللي ما بغاتش، تانيك لو سول ما بغاش. معناتها لو شان اي لو سيل كي ديتيست لوازو. هنايا قصدهم اي لو سول، قصدهم اي لو سول، فهنا تولي او ان تي. خلاص سمحوا لي انا هنايا انا اللي غلط. فهنايا لو شان اي لو سول ديتيست لوازو. علاش هذه كي ديتيست لوازو؟ بون هاد العباره كاع راهي مخلطه. نورمالمون قلنا لو شان اي لو سول ديتيست لوازو، هنايا نحوكي معليش. المهم انه هادي فغي، هما في زوج ما قبلوهش. من بعد قلنا لو بان اي لو سابان اون غاردي لور فاي. بون هنا تاني شويه راهي مخلطه. فريمون هذا السوجي فيه هادو زوج تاع لي زيكسبرسيون مش مكتوبين غايه. مي لو سابان غاردا لي فاي تاعو. لو بان هو التمره تاع لو سابان، ما باليش انا قالوا لو بان اي لو سابان، معليش. المهم انه غاردا لي فاي تاعو، فنديرو فغي. من بعد قالوا لنا que veut dire le mot souligné dans la phrase. هذه يعني le mot souligné et chercher un endroit
pour s'abriter du froid. Se cacher, se soigner, s'exposer. معناتها هذه s'abriter واش قاصدين بها؟ كان يحوس على بلاصة pour s'abriter du froid باش يحتمي من البرد. فهنا يحتمي ولا يتخبى من البرد هي se cacher باش يخزن من البرد. فهنا هذه هي la bonne réponse. Voilà. من بعد قالوا لنا comment et le sapin. Choisis la bonne réponse. يعني كيفاش كان مع الوازو هاد لو sapin. Est-ce qu'il est serviable, méchant, gentil, généreux, jaloux. هنايا نقدروا نخيروا زوج ماشي غير واحده. ما باليش ثاني علاش قالوا شوازي لا بون ريبونس. نقدروا نخيروا باللي الي جونتي كان جونتي مع الوازو وثاني كان سيرفيابل رد سيرفيس. هو روحو طلب. ولكن هاد الناس اللي وحدهم يديروا صوالح كيما هادو نسموهم ناس سيرفيابل. فنقدروا نديروا هادو زوج ماشي غير جونتي برك. من بعد قالوا لنا conjugue le verbe entre parenthèses à l'imparfait. نكونجيغو في l'imparfait. يعني كي يعطوكم دي فيرب دو بروميي ولا دو دوزيام جروب ساهلين في الكونجيغازون. خاصكم برك تحفظوا النهايات. فهنايا قالوا لنا الوازو واش تعوض لنا؟ تعوض لنا il. فهنايا il chercher هو فيرب دو بروميي جروب. نقولوا له الاو ار تاع الانفينيتيف. واش نزيدوا له؟ نزيدوا له التيرمينيزون تاعو النهايه تاعو اللي هي ait. من بعد قالوا لنا في ديزيام كيسيون قالوا لنا le petit oiseau sautait et volait. Réécris cette phrase en mettant les verbes à la troisième personne du pluriel. معناتها نديروا les verbes مع les مع il avec s. معناتها من لو نرجعوها في البلوريال. tout simplement نرجعوها في البلوريال. لاخاطش البلوريال مين يبدا nous vous من بعد il avec s ولا elle avec s. على بها قالوا لنا troisième personne du pluriel. معناتها قصدهم il avec s. فهنايا هادي باش نرجعوها في البلوريال. قلت لكم من قبل باللي لا مارك تاع البلوريال اون جينيرال بشكل عام كاين قواعد استثنائيه دائما نكررها. كاين قواعد استثنائيه ولكن بشكل عام نزيدوا الاس باش نماركو البلوريال باش نماركو الجمع. فهنايا نقولوا لي زوازو. هنايا فوازو. هنايا حالة استثنائية نزيدوا لها الاكس. صوتي هذا فيرب بصح هنايا راهو مع برك إيل. مي هنايا مع إيل افيك اس راهو في لامبارفي. كيفاش نعاودو نرجعوه صوتي ا اي او ان تي. اي كيف فولي تانيك فولي ا اي او ان تي ا اي او ان تي. فوالا هكا نكونوا كملنا مع الاسئله. الهدف اصلا تاع المواضيع انه نعلموكم كيفاش تجاوبوا ماشي انه نجاوبوا على الاسئله. فما يهمش اذا كان كاينه اخطاء ولا عادي. المهم انه تعلموا تجاوبوا على الاسئله تعلموا المنهجيه تاع الاجابه. نروحوا لا برودكسيون écrite l'expression écrite. واش قالوا لنا؟ ton petit frère n'arrive pas à dormir. Raconte-lui la situation initiale d'un conte pour l'apaiser. خوك الصغير ما قدرش يرقد فاحكي له نتايا سيتوياسيون انيسيال يعني بديه تاع شي قصه. حنايا القصص اللي دايرينهم معاودينهم هي لو بتي شابو روج. واش رايكم نديرو هنايا لا سيتوياسيون انيسيال تاع لو بتي شابو روج؟ قلنا نخيروا يعني نخيروا حنا واش حبينا. فهنايا غادي ندير لكم سيتوياسيون انيسيال تاع لو بتي شابو روج باش نكتبوا سيتوياسيون انيسيال. باش كي قلنا نبداو الحاجه الاولى قلت لكم دائما من تبغوا تكتبوا شي فقره وحتى ولا ما قالكمش كتبوا العنوان نكتب هنا باش يقدني البلاص باش نكتب في هذه الصوره. فغادي نكتبها هنا لو بوتي شابورون روج. كيفاش نبداو ليستوار تاعنا؟ لازم نبداوها بفورمول دوفرتور. il y a bien longtemps كيما كاين في النص il était une fois. فهنايا قلت لكم سهله كاع نحفظوا il était une fois نديرو فيرغول. من بعد خاصنا نعرفوا بالشخصيه يعني كي سموها علاش كانوا سموها يقولوا لها بتي شابورون روج وين كانت تسكن معنا كانت تسكن. يعني هادو هما الصوالح اللي لازم يكونوا عندنا في السيتوياسيون انيسيال. فنقولوا était une fois une belle fille يعني طفله شابه une belle fille
كي سابلي الافعال لازم تكون مصرف، كامل الافعال نحطوهم لازم تكون مصرفه في لامبارفي. لامبارفي نديرو لا كي سابلي ا اي تي، كي سابلي. بون مكتبتهاش غاية سابلي، غادي نكتبها لكم هنايا باش تشوفوها. كي سابلي، كي سابلي هادي او، كي سابلي بوتي شابورون روج. علاش كانوا يسموها بوتي شابورون روج؟ كار elle portait، يعني كانت تحط فوق راسها، elle portait toujours، كانت دائما دير على راسها porter toujours un chaperon rouge. rouge. من بعد نقولوا وين كانت تسكن، المكان اللي كانت تسكن فيه. elle vivait avec sa mère dans une petite maison. كانت تسكن مع يماها في منزل صغير. هذا مكان. عطينا كامل المعلومات على لو بتي شابورون روج، بديناها بفورمول دوفرتور، ونقولوا تانيك المكان، يعني هذه هي واش خصنا نحطو في سيتوياسيون انيسيال. وهكا نكونوا كملنا من هذا الموضوع، نتمنى تكونوا استفدتوا منه. نتلاقاو في موضوع اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.